بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والكهف والبرد والعلم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. أمس الضحى بدر تجا صدر العلا نور الهدى في الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله أعصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين يا شمس العارفين يا شمس العارفين، سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين إمام الكبلتين وصلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين يا سيدي يا جد الحسن والحسين يا جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله، نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله، صلوا عليه وآله وسلموا تسليما كثيرا كثيرا.